واش الخوت، السلام عليكم، تحياتي لكم فيما كنتم. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. واش الخوت، حنا يلاه وصلنا لسوق قرعه كما كتشوفوا. السوق اللهم بارك راه عامر. واش الخوت، السلام عليكم، تحياتي لكم فيما كنتم. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، والغرض ديالكم نتوما يكون على احسن حال وفي صحه جيده. كيف ما كتشوفوا فلوج جديد، يعني غادي نطلعوا لسوق قريعه، غادي نمشيو ان شاء الله نشوفوا الطفرات اللي كاينين، الانواع اللي كاينين، غنشاركوك معكم كل شيء اللي كنشوفوا واللي كنتولعوا به، ما ننسوكم حتى شي حاجه ان شاء الله، وغنقرا لكم معلومات كماليه. واش الخوت، احنا يلاه وصلنا لسوق قرعه كما كتشوفوا. السوق اللهم بارك راه عامر. ان شاء الله غادي نبداو نصوروا لكم دابا الطويرات اللي كاينين، الطفرات اللي كاينين. خليكم معنا ما تمشيوش بعيد، ويلا نمشيو نشوفوا. ها نتوما الخوت كيف ما كتشوفوا، اول بياسه غادي نصوروا في سوق قريعه. هذه واحد الكوبله ديال الموزايك روج اللهم بارك باك 2020 كيف ما كتشوفوا. راه يلاه دوزت لهم الاخ مروان صديق ديالي، هاد البياسات تبارك الله ديالو كيف ما كتشوفوا باك 2020 شي حاجه تبارك الله زوينه، لاطاي كبيره اللهم بارك. وهذا الطوير ديال خويا يونس تيمبرادو كونتيني، يلاه كنتسناو فيه يجي عندنا. اللي بغى هاد الكوبله مرحبا به، الا ما تباعش في القريعه يديو معايا تواصل معايا، مرحبا به. كوبله اللهم بارك زوينه والله يدير الخير. انتم الاخوان احنا مع اصغر مولع في القريعه كيف ما كتشوفوا. ها هو السميه ديالك، سميتك؟ سهيل. تحياتي لخويا سهيل، هو معنا في القريعه جاي مع الاب ديالو، تحياتي ليه الله يصلح الله. انتم الاخوان احنا مع ثاني مولع في القريعه كيف ما كتشوفوا. تبارك الله الطفل ديالنا كاين معنا في القريعه كيتولع معنا حتى هو، وراه مولع بطائر الحصون. غادي يقول لكم الاخطاء اللي كيدير طائر الحصون والهضره ديال طائر الحصون. نخلي الهضره ليه هو وغتشوفوا كلشي. قول لهم اخويا الهضره ديال طائر الحصون شنو هي؟ تبي كلي تواطي واطي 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 والاخطاء ديال طائر الحصون شنو هما؟ تقز. يلا يا اخوان تحياتي لكم. هذا هو اصغر مولع معنا في القريعه، ثاني واحد. تحياتي ليه وتحيه للاب ديالو، راه مع من فكرني مع القوات المساعده. تحياتي للامن الوطني والقوات المساعده ولي جوندارم، وتحياتي والله يدير الخير. انتوما الخوت اللي كيسول على القرع اللهم بارك كيف ما كتشوفوا بياسات تبارك الله. انتوما كاينش مقوبر، ما كاينش شي حاجه اللي ناقصه تبارك الله. طيوره زوينين مزونين اخويا، معاك جوني سعيد. مرحبا بك اخويا معنا. انتوما الخوت كيف ما كتشوفوا طويرات تبارك الله مزونين، طويرات في صحه جيده. انتوما اللي بغى يكسب شي حاجه مرحبا به. بالنسبه للثمن شحال الثمن ديالو؟ 140 درهم. 140 درهم الطير. كما قال لي كاين نتا وحده اللي كاينه معاهم هنايا، راه بعض الاخوان هنا كيجيو كيبيعوا النشاوي، راكم عارفين الاخوان كيجيو يبيعوا النشاوي في القريعه على اساس التكوره. لا حنا عندنا التكوره. انتوما هنا راه تصفيه الاخوان اللي بغى التكوره مرحبا به. راه كاينه نشيوه وحده، 1000 ريال. نشيوه وحده كاينه هنا يدير 1000 ريال كيف ما سمعتوا الخوت. نشيوه وحده كاينه هنا يدير 1000 ريال. اللي بغى شي حاجه يتواصل معايا بلا ما نخلي لكم النميره، انا في الكفايه يتواصل معايا. ومرحبا بكم الاخوان والله يدير الخير. انتم الاخوان العشاق ديال الحصون كيف ما كتشوفوا واحد الجدير اللهم بارك، راه بدا كيروزي تبارك الله. الرجيله تما بداو كيبياضوا. شحال ضارب هذا؟ شحال ضارب العام وزياد، عام وشي حاجه كيف ما سمعتوا الخوت ضارب عام وشي حاجه، واخا باقي ما عاكش ولكن تبارك الله ضارب في القفز. اللي بغى شي حاجه يتواصل معايا، راه عند الاخ صديق ديالي. شحال الثمن الاخر ديالو؟ 300 هو البيع. 300 درهم كيف ما سمعتوا الاخوان، 300 درهم الثمن الاخر. اللي بغى شي حاجه يتواصل معايا والله يدير الخير. هانتوما الخوت واحد الاخ يتفرج فينا ولوع معنا بالطيور حتى هو، تحياتي ليه. السميه بعدا خويا امين، تحياتي ليه مرحبا بك معنا في القريعه. راه داز من حدايا وقال لي كنتفرجوا فيك المتشبعين ديالك. تحياتي خويا الله يسلك عمرك ومرحبا بكم الاخوان، تحياتي. هانتوما الخوت العشاق ديال البادجي كيف ما كتشوفوا، كاين بياسات نورمال كاين بياسات لاتينو كيف ما كتشوفوا.
كاينه بياسه عش ديال الريمبويه هادي تبارك الله غير يقطع عليها رجليها مسكينه. كاينه بياسات تبارك الله زويونين اللهم بارك. بالنسبه للثمن اخوان كيطراو حنا بين 1000 ريال و80 درهم. اللي بغى شي حاجه راه كنعرف مولاهم. مرحبا بكم الاخوان والله يدير الخير. هانتوما الاخوان المولوعين معنا الدراري الصغار اللهم بارك كيف ما كتشوفوا موجودين معنا اليوم. هاد الصوره معنا جوج ديال الاطفال وهذا الطفل الثالث تبارك الله. جي بي اس ديال الكنار سيترون كيف ما كتشوفوا. ها هو خويا ريان. تحياتي خويا ريان. فين هاني كلشي مزيان؟ الطويرات ديالك هادو شحال كتقول بياسه؟ شحال كتبيع واحد طوير واحد 100 درهم بياسه. كيف بالنسبه للنمره الاخوان انا نقولها لكم 06 88 55 51 68. اللي بغى الاخوان شي حاجه هي النمره ديال الاب ديال ريان. تحياتي ليه والله يدير الخير. هانتوما الخوت راه خويا ريان جيب حتى بياسات ديال البيروش كيف ما كتشوفوا باغي يدوزهم. هاد البياسات خويا ريان باغي يدوزهم ياك ياك. هانتوما الخوت بياسات تبارك الله. كاين الفول بادي كاين النورمال بياسات كره ونشوينا هي زوينه تبارك الله. شحال بياسه؟ بالنسبه للبياسه 40 درهم البياسه كيف ما سمعتوا الخوت. 40 درهم البياسه كلشي شنابر كلشي شنابر ما كاينش الواش. هانتوما الخوت كيف ما سمعتوا راه 40 درهم البياسه كلشي شنابر. قول لي علاش بغيت تحيدهم اخويا ريان؟ صدعوا الحاج والحاج. الله يخليهم لك يا خويا الله يخليهم لك. يلا اخويا اللي بغى شي حاجه يتواصل معاه راه خليت لكم النمره ديال الاب ديالو والله يدير الخير. هانتوما الخوت كيف ما كتشوفوا بياسات ديال لورانج اللهم بارك. مولاهم قال لي كلشي شنابر كيف ما كتشوفوا. بياسات تبارك الله زويونين راه في صحه جيده وعاطيه العين تبارك الله. كاين دكوره ونشاوينين كيف ما كتشوفوا. بياسات تبارك الله زويونين هانتوما. بالنسبه للثمن اخوان كيقول فيهم 130 درهم. هانتوما الخوت العشاق ديال الهوغورومو كيف ما كتشوفوا بيروش هوغورومو اللهم بارك. نمشيو هادي شنيبيره جوج فراشات تبارك الله بياسه زوينه كيف ما كتشوفوا. اللي بغى مرحبا به عند خويا محمد. انا غادي نخلي لكم النمر ديالو واللي بغى يتواصل معايا حتى انا مرحبا به. هانتوما بياسه راه كلشي باين امامكم في الصوره اللهم بارك كيف ما كتشوفوا. اللي بغى مرحبا به والله يدير الخير. هانتوما الخوت العشاق ديال لي مونداران طائر الزبره. شحال واحد كيسولني عليه في لي كومونتير كيقول لي خاصني الزبره خاصني زويجه زبره. ها هما تبارك الله بياسات كيف ما كتشوفوا. كاين دكوره ونشاوي اللي بغى شي حاجه يتواصل معايا نحضرهم ليه ما كاينش مشكل. ومرحبا بكم الاخوان. هانتوما بياسات كيفاش كتشوفوهم كي دايرين اللهم بارك. بياسات في صحه جيده. ها كاتبهم الاخ الصديق ديالي اللي بغى شي حاجه مرحبا به والله يدير الخير. هانتوما اخوان العشاق ديال الطفرات ديال الباتجي كيف ما كتشوفوا كوبلا ديال البلو سكاي اللهم بارك. هانتوما كتشوفوا جولدن فيس تبارك الله كوبلا زوينه. الاخ قال لي عمرها خدمات ياك عمرها خدمات. يلا لاقيتيهم يلا تلاقاو الاخوان. تكرواجه تبارك الله كيف ما كتشوفوا راه وادي كاين هنايا نمشيو حتى تبارك الله زوينه كوبلا اللهم بارك تبارك الله ديال الخدمه. اللي بغى شي حاجه حنا كيتواجدوا داخل سوق قريعه. شحال الثمن ديالها اخي شحال؟ ديالو 600 درهم 600 درهم الاخر 600 درهم الاخر الاخوان كيف ما سمعتوا. كوبلا عمرها خدمات. يلا لاقاوهم الاخ. تخلي النميره ولا سير على قولي النميره 06 99 اه 78 30 77. هانتوما الخوت راكم سمعتوا النميره. هاهي الكوبلا قدامكم شفتوا كلشي على عينيكم. بياسات تبارك الله راه زوينين والله ييسر لك الامور اخويا الله يدير الخير. ايوا الخوت حنا دابا دخلنا للدار كيف ما كتشوفوا. نتمنى يكون فلوقنا الاعجاب ديالكم. ما تنساوناش بلي لايك ولي كومونتير ديالكم. انا كنشوفكم واحد وواحد. وتحياتي لكاع الناس اللي جاو عندنا للقريعه وسلموا علينا وكبروا بينا. كيعطانا ولادهم نصوروا معاهم وندويو معاهم. كاين اللي يكبر بينا ويسلم علينا وجا وقف معانا. تحياتي لكم من هذا المنبر. وكنقول لكم اللي جا الحد الجاي ان شاء الله سوق قريعه وبغى يجي يوقف معانا ولا يجي يدوز معانا في الفلوق مرحبا بكم الاخوان. راه حنا خوت كنفيدوا وكنستافدوا. تحياتي لكم والله يدير الخير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.